رمضان جاي على الابواب، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. هذوما 5 حاجات لازم تتوفر في طاولة رمضان باش تستحفظوا على شعركم. اول deux éléments هما الحديد والبروتين، خاطرهم مكونات اساسية للبصيلات، وكي ينقصوا يتسبوا في تساقط الشعر. donc نركزوا على العظم، العدس والشوربه اللي فيها des protéines في شقان الفطر. و l'élément الثالث هما الاسماك الدهنية او les poissons gras، كيما السردينه والتن، اللي هما غنيين en oméga 3، اللي هو un anti-inflammatoire ويعاون فروه الراس باش تبقى صحيه. donc نحاولوا ناكلوا منهم مرتين في الجمعة في شقان الفطر. و l'élément الرابع هما الخضروات الورقية، كيما السلطة والسبناخ، اللي هما مصدر رئيسي ل les vitamines A، B و folate. les vitamines هذوما مهمين برشا لنمو الشعر وتجديد الخلايا. و l'élément الخامس هو الزنك، اللي نلقوه في les fruits secs et les graines، والزنك مهم برشا باش يوقف la chute hormonale. والخلاصة انه تساقط الشعر في رمضان المتسبب فيه هو نقص في ال vitamines، protéines، الحديد ولا الزنك. وما ننساوش l'hydratation، هذاك علاش لازمنا نشربوا برشا ماء بين شقان الفطر والسحور. وكان انتوما تعرفوا d'autres aliments مهمين في قفة رمضان، اكتبوهم لي في les commentaires.